تخيل معي أنك تجلس في ليلة من الليالي فيأتي إليك ابنك الصغير ويسألك: أبي، من الذي خلق هذا الكون الجميل؟ ومن الذي يتحكم به؟ ستجيبه بكل تأكيد: الله هو الذي خلق هذا الكون يا بني. فتتفاجأ بأنه يسكت قليلا ثم يقول لك: إذا كان الله تعالى هو الذي خلق هذا الكون العظيم وهو الذي يتحكم به، فلماذا نرى أشخاصا أشرارا يرتكبون الجرائم والشرور؟ ولماذا خلقنا الله؟ هل يستفاد الله تعالى شيئا من وجودنا، أم أنه خلقنا بلا سبب؟ ولماذا نموت؟ وهل بعد هذه الحياة التي نعيشها هناك حياة أخرى، أم أن كل شيء ينتهي بالموت؟ هذه المحاورة أيها الإخوة الأعزاء وإن كانت خيالية إلا أنها واقعية، فالأطفال بفطرتهم فضوليون للمعرفة ويسعون للتعلم، ومن الطبيعي جدا أن تصدر منهم مثل هذه الأسئلة. وهذه التساؤلات أيها الإخوة لا تختص بالأطفال فقط، فكم من مرة نتأمل نحن الكبار في هذا الكون العظيم ونطرح مثل هذه الأسئلة: لماذا خلقنا؟ وما الغاية من وجودنا؟ هل نحن مجرد كائنات تعيش لسنوات محدودة ثم تفنى، أم أنه وراء هذه الحياة حياة أخرى فيها حساب وعقاب عما فعلناه في حياتنا الأولى؟ ما الدليل على أن محمدا صلى الله عليه وآله نبي مرسل حقا؟ وهل نحن كشيعة إمامية نعتقد أن القرآن الذي بين أيدينا هو كما أنزله الله تعالى، بمعنى أنه خال من التحريف، أم أننا نعتقد بتحريفه والعياذ بالله كما يتهمنا به البعض؟ هل الإمامة التي نتمسك نحن بها أتباع مذهب أهل البيت عليهم السلام وندافع عنها، والتي صارت شعارا نعرف فيه فيقال شيعة إمامية، هل هي ركن من أركان الدين، أم أن الإمامة بدعة لا أصل لها كما يزعم بعض المخالفين؟ من هنا أيها الأحبة نبدأ رحلتنا في هذه السلسلة، رحلة نبحث فيها معا عن عقيدتنا كشيعة إمامية، نستعرض أدلتها ونرد فيها على الشبهات التي تثار حولها، ونمنح الباحث الصادق فرصة أن يتعرف على مذهب أهل البيت عليهم السلام من مصادرها الأصلية.